خوتي المغاربة، واش عرفتوا هذا شكون هو؟ هذا عرفتوه؟ شوفوه من مزيان، كاملين كتعرفوا هاد السيد هذا، كيف المغاربة كيف الجزائريين كاملين كنعرفوا هاد السيد هذا. واش عارفين شنو وقع له؟ راه عارفين، كتقولوا مات. اي ها هو، شوفوه مزيان هاد السيد هذا. هذا كان المحتوى ديالو شنو هو؟ كان المحتوى ديالو هو الرياضة، فهمتوا؟ عقلو مزيان، المحتوى ديالو هو الرياضة، كيهضر على الرياضة، ما كيهضرش في السياسة. ولكن المحتوى ديالو الثاني شنو هو؟ المحتوى ديالو الثاني هو القجع، القجع دمية، القجع كيشري، القجع داير. وسمعوا مزيان شنو غادي نقول لكم اخوتي. هاد السيد هذا جزائري، ايه دمو لحمو كيف ما بغى يكون جزائري. فين عايش؟ كيقولوا عايش في سويسرا. هذا شنو وقع له؟ قال لك اسيدي مات. واش مات موتة عادية؟ السؤال واش موتة عادية؟ الله اعلم، ولكن كنقولوا كلمة الحق، هاد السيد هذا مات موتة عادية او لا مقتول. اذكروا امواتكم بالخير، نقولوا له الله يرحمك اخويا، الله يوسع عليك، رغم انك كنت كتوصل شي رسائل وشي حاجة على المملكة المغربية. هضر حتى على الملك، قال لك حنا كنبوسوا اليدين. يا سيدي كنبوسوا اليدين. قال لك القجع كيشري وكيشري. هادي ما بقاش دابا كره، هذا ولا كيوصل شي رسائل من التحت وكيغطيها بالكرة. المهم كيف ما كان الحال اخويا، متي الله يرحمك، الله يوسع عليك، الله يدخلك الجنة مع المسلمين. واش غنقولوا لك؟ الله يا ربي، واش غنقول جميع المسلمين الله يرحمهم برحمتك يا رب العالمين. هادشي اللي غادي نقولوا. قال لك سيدي، قال رسول صلى الله عليه وسلم اذكروا امواتكم بالخير. ها هو هذا كان المحتوى ديالو الرياضة، ولكن كان مرة كيدقدق علينا حنايا تمايا، كيوصل القجع القجع القجع. ولكن ها حنا خوتي الجزائريين، هاد الرسالة كاملة ها نتوما كتشوفوا، نتوما طايحين المملكة المغربية المروك اللي كتسبوا هذا وهذا، ها المصير اخرها كاملة موت، كاملة نموتوا بحال هاد السيد هذا. ها هو توفى، ما عرفنا الله اعلم واش مات مقتول او لا مات بطريقة عادية، الله اعلم اخوتي. المهم انا كنوصلوا هاد الرسالة هذه كيف ما الجزائريين كاملة كيطيحوا علينا كنموتوا اليدين. يا سيدي هذا ملك ديالنا نبوسوا له يديه ورجليه، وهي حاكم البلاد، نتوما ما عندكم حتى دخله. كيف ما كان الحال هذه بلاد ديالنا اخويا. هذا بغيتي تدخل تجي لعندنا مرحبا بك لهنا، تتبع القوانين ديال هاد البلاد هادي، تبوس اليدين وحتى حنا نموتو اليدين معاك. اما انت يا طايحين المروك المخزن المخزن، المصير ديالنا هو السيد توفى، كعيام يطير، عيام يدخل الفلوس، عيام هذا عيام، ولكن لا حول ولا قوة الا بالله العظيم اللي عطى الله هو هذا. خوتي المغاربة ها هو توفى، غدا واحد يتوفى، الاخو يتوفى، مرة النوبة ديالي مرة النوبة ديالك، ولا انت اختي ولا هذاك اختي، وهي غاده الدنيا. والشي كامل كنقولوا شنو عملتي شنو درتي شنو فعلتي شنو درتي، ولكن لا حول ولا قوة الا بالله العظيم. كيف ما كنتو كتهضروا وكتكلموا وكتخرجوا العينين ديالكم، كل واحد كيخرج العينين ديالو، راه رغم هاد الناس هادو كاملين كيسبوا هاد البلاد هادي اللي هي بلد الشرفاء، والبلاد اللي عندها تاريخ، والبلاد اللي عندها جغرافيا تبارك الله، من طنجه الى القويره. وكذلك غادي نرجعوا هذيك الاراضي حقها هي اراضي ديال الصحراء الشرقية المغربية. المهم نخليكم دابا، تحياتي لكم اخوتي. ها هو وشرحناهم. لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم، لا إله إلا محمد رسول الله. بسم الله، الله أكبر، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم الرحيم. الله أحد، الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر. الله أكبر. ربنا ولك الحمد. الله أكبر. الله الله أكبر. الحمد لله الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، صراط الذين أنعمت.